وما ترجعوهناش بطل. هذا البوال هذا الخراي هذا ما ترجعوهناش بلي بطل وراهم حقرونا وراهم شدونا واحد شاب جزائري لا يستاهل، لانه ناقص تربيه، لانه بوال. اذا كان يبول الموالف يبول على روحه في دارهم او يبول في ملعب 5 جويلية او يبول في ملعب من الملاعب الجزائريه، لازم يتربى. انت رايح الملعب باش تتفرج، تخلي بلاصتك نظيفه. لانني بالمناسبه احيي الشباب الجزائريين اللي شفتهم في مقاطع فيديو كانوا ينظفوا في الستاد، هذوك يشرفوا الجزائر، سفراء يرفعوا لنا روسنا. فرق ما بين شباب نشوفوا رافدين الساشيات وينقيو في الاماكن تاعهم باش يخلوا الستاد نظيف ويخلوا الدنيا نقيه، وفرق ما بين واحد يجي يبول في الستاد باسم الجزائر او يصور يلعبها باش يجيب المشاهدات واللايكات، يلعبها راه يبول ويضحك، قال لهم كنت نضحك. ما هذا ما تضحكش، اضحك في حاجه اللي تفيد، ضحك الناس في حاجه اللي تفيد.